مفيش حاجة. واحدة سألتني مي ايش رايك في موضي الشمراني، تحبين صوتها؟ أنا وايد أحب صوتها أمانة، والمرأة عندها خامة صوتية خطيرة وإحساس روعة.